دي عملة قديمة نوعا ما، وفي منها يعني مش قديم قوي. ده ال25 قرش الورق بالرسمة الإسلامية والمسجد الإسلامي الجميل اللي عليه. ده النسر شعار الجمهورية، وسنابل القمح والذرة والقطن. حاجة كانت جميلة جدا، شكله مريح جدا نفسيا، حاجة يعني تفكرك بالأيام الجميلة بصراحة. ده من 24/12/2008، ربع جنيه زيرو اهو. ده ال50 قرش البنك المركزي المصري بتاريخ 28/11/2007. ودي الرسمة الفرعونية الجميلة، 50 قرش ورق. العملة الورقية والله كان لها قيمتها برضو، كانت حاجة جميلة بصراحة. وده برضو المسجد، رسومات إسلامية جميلة عليها. حاجة بيبقى لها راحة نفسية فعلا والله. ده ال5 قروش الورق، 5 قروش ورق اللي هو الشيلين المصري. طبعا ده ملغي. ده 5 قروش ورق بالشكل بتاعه ده. ده الظهر بتاعه، وده الوش بتاعه برضو الرسمة الفرعونية عليه. ده برضو ال5 قروش المعدن، 3 أهرامات على الظهر وبالشكل ده من قدام. جمهورية مصر العربية، 5 قروش من سنة 84، 1984. يعني ده من 38 سنة. ده برضو 5 قروش. ده النسر شعار الجمهورية، 5 قروش. ده اللي هو الشيلين برضو اللي هو المعدن بالشكل ده وبالشكل ده. كان نازل منه الشكلين أو 3 أشكال، اللي هو الورقي والاتنين المعدن دول. 5 قروش من سنة 72، قبل الحرب بسنة، بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. وده النسر جمهورية مصر العربية بالتلاتة دول كده زي بعض، اللي هو 5 قروش. بس كانت طبعا ايه أشكالهم مختلفة. ذكرى الزمن الجميل. ده ال50 قرش بنتعامل بيه أحيانا دلوقتي، وال25 قرش تقريبا بالتالي موجود يعني. انما ال5 قروش دول التلاتة دول مش موجودين، اللي هما ال5 قروش معدن وال5 قروش ورق. ده مش موجود حاليا دلوقتي خالص، مفيش تعامل بيه أصلا يعني. يلا، السلام عليكم.